للحصول على نوم صحي وكاف. أولاً، حافظ على انتظامك. قد يكون من السهل السهر لمشاهدة مباراة فريقك المفضل أو النوم متأخراً أيام الإجازات، لكنك ستحصل على نوم أفضل بالذهاب إلى الفراش في نفس الوقت كل ليلة والاستيقاظ في نفس الوقت صباحاً. هذا يدخل جسمك في روتين يساعدك على الشعور بالنعاس في نفس الوقت كل ليلة والاستيقاظ بنشاط في الصباح. ثانياً، حافظ على غرفة نومك هادئة ومظلمة ودرجة حرارتها مناسبة للنوم. يعتمد الأمر على الشخص، لكن العديد من الأطباء ينصحون بدرجة حرارة تتراوح بين 15 و20 درجة مئوية. ثالثاً، اجعل غرفة نومك مريحة، وقد يعني ذلك لديك غرفة نظيفة وخالية من الفوضى. رابعاً، جرب روتيناً للاسترخاء قبل النوم مثل التأمل أو قراءة القرآن أو التمدد. خامساً، قلل من القيلولة خلال النهار بحد أقصى 20 دقيقة. سادساً، لا تشاهد التلفاز أو الهاتف المحمول قبل النوم، لأنها تصدر أشعة زرقاء قد تؤثر على إنتاج الميلاتونين في جسمك وتسبب تنبيهاً للمخ والأرق. سابعاً، لا تتناول وجبات كبيرة وثقيلة قبل النوم. قلل من تناول الكافيين والكحول. ثامناً، مارس الرياضة خلال النهار، فالحركة يمكن أن تساعدك على النوم بسهولة أكبر. وفقا لدراسة جديدة نشرت في مجلة الكلية الأمريكية لأمراض القلب فإن الأشخاص الذين ينامون أقل من 6 ساعات في الليلة قد يكونون أكثر عرضة للإصابة بأمراض القلب والأوعية الدموية مقارنة بمن ينامون من 7 إلى 8 ساعات. ووفقا لوكالة يونايتد بريس انترناشونال، وجدت الدراسة أن قلة النوم المزمنة أو سوء جودة النوم يرتبطان بزيادة فرص الإصابة بتصلب الشرايين، وهي حالة تتراكم فيها الدهون في الشرايين، مما قد يؤدي إلى نوبة قلبية أو سكتة دماغية. تتبع الباحثون حوالي 4000 بالغ إسباني باستخدام الموجات فوق الصوتية التاجية والتصوير المقطعي لمراقبة صحة الشرايين. لم يتمكنوا من إثبات السبب والنتيجة، لكنهم وجدوا أن الأشخاص الذين ينامون أقل من 6 ساعات في الليلة كانوا أكثر عرضة للإصابة بتصلب الشرايين في الجسم بنسبة 27% مقارنة بمن ينامون من 7 إلى 8 ساعات في الليلة. كما كان البالغون الذين يعانون من ضعف جودة النوم أكثر عرضة للإصابة بتصلب الشرايين الشامل بنسبة 34% مقارنة بالأفراد الذين يتمتعون بنوم جيد. ووجدت الدراسة أيضا أن النساء اللائي ينمن أكثر من 8 ساعات في الليلة لديهن فرصة متزايدة للإصابة بتصلب الشرايين. نم 7 ساعات على الأقل كل ليلة. يحتاج جسمك إلى فترات طويلة من الراحة العميقة. خلال هذه الفترة ينخفض معدل ضربات القلب وضغط الدم لديك لفترة، وهو أمر أساسي لصحة القلب. إذا كنت تنام أقل من 7 ساعات دائما، فقد يبدأ جسمك بإنتاج مواد كيميائية تمنع حدوث هذه الأمور. كما أن قلة النوم مرتبطة بالالتهابات وارتفاع نسبة السكر في الدم، مما قد يضر بقلبك. هل تعاني من الشخير بصوت عال أثناء النوم، أو تستيقظ وأنت تلهث لالتقاط أنفاسك، أو تشعر بالتعب طوال اليوم بعد نوم ليلة كاملة؟ استشر طبيبك. هذه علامات على انقطاع النفس أثناء النوم، وهي حالة قد تزيد من خطر الإصابة بالسكتة الدماغية وارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب. يمكن لطبيبك مساعدتك في علاجها باستخدام أجهزة مخصصة، مما سيساعدك على النوم بشكل أفضل ويحمي قلبك. اكتشف العلاقة المذهلة بين انقطاع التنفس وأمراض القلب، وهو اضطراب يتميز بانقطاع التنفس أثناء النوم أكثر انتشارا مما تظن. يفوق حتى الربو وداء السكري لدى البالغين. عندما تتنفس، ينتقل الهواء عبر أنفك ثم إلى أسفل الحلق، ومن خلال القصبة الهوائية إلى رئتيك. أضيق جزء من هذا المسار هو في الجزء الخلفي من الحلق. عندما تكون مستيقظا، تبقي العضلات هذا المسار مفتوحا نسبيا على مصراعيه، ولكن عندما تنام تسترخي هذه العضلات، مما يسمح للفتحة بالتضييق.
قد يتسبب الهواء الذي يمر عبر هذه الفتحة الضيقة في اهتزاز الحنك الرخوي، وهذا يسبب الشخير. في بعض الأشخاص يغلق الحلق كثيرا بحيث لا يتمكن ما يكفي من الهواء من الوصول إلى الرئتين. عندما يحدث هذا، يرسل المخ إنذارا لفتح مجرى الهواء. غالبا ما يرتبط هذا باستيقاظ قصير من النوم. يعيد المخ تنشيط العضلات التي تبقي الحلق مفتوحا بسرعة. يمر الهواء مرة أخرى، ويعود المخ إلى النوم. يمكن للإجراءات التي تفتح مجرى الهواء في الجزء الخلفي من الحلق أن تحسن انقطاع النفس النومي. عندما تتنفس، ينتقل الهواء عبر أنفك ثم إلى أسفل حلقك. يرتبط هذا الرعب الليلي الصامت بمجموعة من مضاعفات القلب والأوعية الدموية، بما في ذلك ارتفاع ضغط الدم وأمراض القلب والسكتة الدماغية وتصلب الشرايين والتغيرات الأيضية. لكن يبقى الأمل. يمكن أن يقلل علاج انقطاع النفس النومي من خلال تعديلات نمط الحياة والتدخلات الطبية، وفي الحالات الشديدة الجراحة من هذه المخاطر بشكل كبير. ولكن هناك أيضا علاجات غير جراحية.